مرحبا شباب، شلونكم شباب؟ اليوم حلقتنا تتكلم عن كيفية تنزيل الفيديوهات من الفيس بدون ما نحتاج اي برنامج. ندخل على الفيس، نختار خيارات، ندخل على الخيارات. اكو هنا خيار مكتوب او برنامج اسمه برنامج بيتا، ندخل عليه، نضغط على عودة الى الصفحة الرئيسية. طلعت لنا هنا منشورات، صور، فيديوهات، كل شي يطلع. مثل ما تشوفون هذا فيديو، نضغط عليه يطلع لنا عدة خيارات، اما تشغيل او تحبون تشغلون مشاهدة، او هذا البرنامج يسويكم مشاهدة في الخلفية، او اذا حابين تنزلونه تختارون توميت، تدخلون مباشرة على البرنامج. مثل ما تشوفون طلع لكم الصيغة مال تنزيل، فإذا أنتم حابين تنزلوا قبل تضغطون على التنزيل، أو إذا تحبون المشاهدة هم تختارون المشاهدة مثل ما قلت لكم. إن شاء الله تكون حلقة بسيطة تعجبكم. شكرا على المتابعة.